انا لساني طويل؟ هي هيك بتقول، بس بيناتنا انت ما بتسكتي على وحده، بتدققي على الكبيرة والصغيرة. نسيتي لما كنا عند سعاد انا وانتي وشهيره وام بشير وام خاطر وعادليه، ويوم ضيفتنا هي لطيه، وللصدفه طلع لك بالزبديه تبعك شقفة نشا، رحتي انتي وارجيتيها لكل الموجودين. عم بحكي كذب شي؟ قولي قولي. لا ما عم تحكي كذب، بس لانه حضرتك كانت عامله حالها ست من عمل هي لطيه، وحبيت كذبها قدام نسوان الحارة مشان تبطل تفوش وتنفش علينا. ليش القصة انتهت هون؟ لك يا ريت انتهت هون. لكان هي ليش زعلانة؟ لأنه أنت تاني يوم صرتي تفوتي لبيت وتطلعي من بيت وتحكي عليها شي صار وشي ما صار. أنا؟ أنا أحكي عليها شي صار وشي ما صار؟ لك عدمني قصفان عمري إذا كان صار شي من اللي عم تحكيه. إيه بجوز يا فريال، بجوز. حاكم القصة بتبدا صغيرة بعدين بتكبر. شو وينها بنتك لطفية؟ ما شفتها اليوم. عم تطبخ فاصوليا حب. شو هالحكي؟ صارت تعرف تطبخ فاصوليا؟ ما شاء الله عليها، أصبح اليوم.